سلمنا على الجماعة. الماء غير صالح، حقاش كاين هنا تيكون هاد البريكة الصغيرة. سميناها ساحة باش سلمنا المجلس الإقليمي هو اللي عندنا. كاين عندنا ديك ناس اللي غادي يتكراو مجلس بلدي سلمنا الجماعة سنة في 2023. نقلبوا على الحقوق ديالنا. هذه 10 سنين حنا من الجماعة مولاد ايتكي سلاليين. لا سلاليين. طالبنا عليها من 2022 وما من ندفعوا بالشكايات، حين من ندفعوا بالشكايات وما بقاوش يجاوبونا القايد، وكندفعوا للعامل وكندفعوا لوزير الداخلية، كيجاوبونا وما كيوصلناش الحقوق ديالنا. في ارقام سلاليه الناس بناصرنا في الارض اللي عنده شي حق خطير. لا من ولاد. يرحم والدينا سادة العامل. حق خطير يرحم والدينا سادة العامل. كنا عندك الوصايا. يرحم الوالدين الله يجازيك بخير. ولكن السيد العامل كان جاوب. حنا عارضنا باقي مختار بالك من عليها اخرين وما هي ما كنستقبلوهاش حنا ما كنستافدوش منها مرة. ماشي حنا كنموتوا من قلوبنا. لا انا كنتسنى رزقنا لا حقنا سيدنا عطانا حقنا. اي الله يرحم الوالدين. واحد واحد. داروا لنا ذوي الحقوق وتدخلوا وشله. لاحظ عندنا الوثائق تثبت، عندنا الملك العقاري وعندنا الملك الجماعي وعندنا الجريدة الرسمية وعندنا المطلب وعندنا كل شيء. نعم السيد العامل. حنا راه جمعنا الشكاية سعادة العامل. ولاد عيسى، ولاد عيسى البيبان، ولاد عيسى البيبان. ولاد عيسى البيبان. ولاد عيسى ديال السيرس وحنا ولاد عيسى الرمل. سندنا شوية احنا. وسيد العامل الله يجازيك بخير. واش كاين شي واحد فيكم، اللي كيمثلكم كاملين؟ كاين النائب. نجيو شارع. بلاتي ما تجوش عندي، عطيوني غير التليفون ديالو نعيطوا له. واش انا ها التليفون. عطيوني واحد التليفون. ها التليفون ها السيد. الله يرحم الوالدين. حنا النهار اللي ولاد عيسى وشي مدخلين وشي مخرجين. هاد الشمس ينوع عليا الطيارة بهذا الشيء قانوني. درت كروسه تنحمل بها خارج بال mandat ضعيفه، عندي 100,000 فرنك في الشهر. عندي كروسه تنحمل بها تنخدم بها من هنا جاو شدوها ليا هذه 4 شهور. 15 كروسه اللي جداد. سمعتي؟ 5 شهور. الله يرحم الوالدين. الله يخلي ال service على خير. الله ينصرك مع الله. الله ينصرك مع الله. شفنا مالك رايرسات، الله يعطيك الصحة. Donc il est plus pertinent انه الدرب عندنا احسن من هو الجماعة كانت منخرطه في المشاريع كاملة اللي جا ال pilotage حيدوا الجماعة من كتبلوكي كاع الخدمات. ما عندهاش، داروا لها بواحد تتكلم في المحطه، جمعوا لها كل ولا لا تكلمي بها. دابا في المحطه بقيت انا وياك. ان شاء الله ان شاء الله. كاينه المديريه، كاينه الجامعه. البلد الرياضه ولا تابع التعليم، وعنده واحد داخل في la fondation، في la fédération ديال الكره، هي اللي غادي دير le gazon، واللي داخل في ال programme ديال PDSK هي اللي فيها ال vestiaire وفيها les meubles، فيها l'aménagement extérieur ديالها. دابا راه بجوج واقفين. دابا ديال la fondation راه وقف، والثاني ديال السيد التعليم يمكن يعطيك يعني معلومات. هما la maîtrise d'ouvrage. ال marché ديال ال gradins ديال السوق، ال terrain ديال ديال الجامعه، ديال la fédération. ما عندها غير على ال gazon هاد ال terrain. حنا عندنا خدام، ما كيفوش كيدير. كانت الرخصه عندنا المديره، الله يجزيها خير، صافي. صافي، الامور حلوه. ما كاينش مشكل. لا، ما كاينش مشكل بالنسبه لينا حنا، ما كاينش مشكل. لا، بالنسبه لكم. ما كاينش مشكل، ما كاينش مشكل. ال fédération ما تقدرش تدخل. l'agence، ah oui. نوصلوا لل gazonnage on peut. دابا اللي مهم هو هاد سميتو. لا لا، ما كاينش problème سيدي علي. وقتاش غتبدا؟ غالبا الاسبوع الجاي، le lundi. شحال délai d'exécution؟ كانت le délai فيه تقريبا 12 mois. كان ال gradins كبار كبار، كاين l'aménagement ديال هادو حتى هما عندهم واحد، نزيدو واحد هذيك اللي فيها الشجر منسوب علينا حنا على التعليم. من تما عاوتاني نديرو فين يخرج الجمهور، يخرج من هنا في هذه الطريق هذه ديال ال chantier. تما كاين الطريق واسعه وكاين الارض واسعه، كاين واحد l'espace كبير. ال vestiaires فين هما les vestiaires؟ ال vestiaires تحت les tribunes. تحت les gradins غيكونوا. Les gradins الفوق و les vestiaires لتحت. Les parkings ديال الطوموبيلات؟ parking كاين من لهيه، هذيك الباب اللي تفتح من الفوق، وكاين على برا هنا اللي خاوي هو. ما كاينش مشكل foncier، غير مشكل ديال l'aménagement extérieur، فهمتي؟ باش يكون parking وتكون الدخله من تما. مزيانه، نديروها الطريق مزيان. ها. مازال الفرقه تدخل من الليل، ولكن الجمهور يدخل من هنا. كاين واحد الباب اخر لهيه اللي هما خلاوه، كان لهيه في القنت، كان الهد من جهه الباب اخر. صايبوا على حساب ال terrain كيتحط. Si vous exigez l'autorisation ديال الهدم، عندنا ال procédure ديالها. عندنا ال procédure. دابا قرار الهدم، قرار الهدم، وبناء على قرار الهدم تنطلبوا رخصه للبلديه باش يعطونا رخصه عاوتاني. نحطوا الرخصه اللي خصها تحط، اما القرار تكون à part، تدخل واحد اللجنه سيد العميد. هذيك عاديه هذيك. اللجنه وتيشوفوا وتيبنوا عليها، رئيس الجماعه تيعطينا قرار الهدم وتنطلبوا. ما دارتش هذه، ما دارتش هذه ديال المعاينه بانه اي السقوط في المدرسه. ديال الموحدين. عندي واحد الطريقه ديال التظلم، انا مزيان كنت الله، انا مزيان كل موقع معايا وشوف هذاك التظلم هذيك الناس. التثبيت الله، انا سي شاهد، الجامع كلشي شاهد، هو كلشي شاهد. التثبيت الله وقف معايا في هذيك، الله يحفظ الوالدين. ذوي الحقوق، حنا تنموتوا حنا ولادنا في عدد. نحن طحنا وغادي تكون عندهم مضرين. حنا عندنا الجريده الرسميه وعندنا كل في عدد العام، الله يرحم الوالدين. لا، كان واحد diminution، خصنا حيدنا خلاص ديال السيد كان باقي واحد décomplexe ديال، حيدنا خلصناه. كنا ديالو كان واخد واحد l'avance، تحسنا معاه وكنا la situation، عرفنا la situation، ودابا عاد درنا ال trésorerie باش الفيزا ومن بعد. لا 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 لا، ال trésorerie ما كاينش، تعاون وكامل التعاون. وهذه قاعه جهه كامله كبيره بزاف. كبير. كاين شي حاجة نتعاونوا، نتعاون معكم، ماشي مشكل. خصك تعاونوا. Bien sûr، انا معاك، انا كاين سيدي، لا ما كاينش، انا معاهم حتى الاخوان. Les assistés accompagnés. مرحبا مرحبا. كان عندهم الاتحاد الغرباوي، راه فرقه عندها تاريخ، دابا خصها تتحرك. واش كاين شي حاجة دابا في التاريخ؟ دابا راه قديم، دابا في quatrième division ولا cinquième division، ولكن تيلعبوا، كاين في الهواد. قلنا غادي نديروها par tranche. La première tranche تاع 9 هكتار غادي نبداو بها، هي الاولانيه. فين هي؟ Je pense هي هذه. هي اللي في الغرب. هي اللي تحت décharge. واش غادي تحيد؟ Exactement. غادي vous allez laver là. Exactement, des sous-charges باش شفنا مع les eaux et forêts. دابا zone aménagement، انا عندي zone industrielle. دابا كنهضر على التسميتيه، ماشي de vision. لا، فين هي؟ دابا في التسميتيه لا، انا L'aménagement projeté, c'est quoi؟ C'est 40 zone hectares. industrielle. 40 hectares. لا، هما 40 هكتار اللي بغاو يديروه، ولكن في ال plan d'aménagement كاين 9 هكتار. 9 hectares. 9 هكتار اللي فيها la zone industrielle. علاش حتى سيدي العام غير تنوير لهذه المساله، في ال plan d'aménagement راه كاين 40 هكتار، غير هو فين تعطات في une ancienne décharge. ملي مشينا باش نديرو les études géotechniques لقينا واحد la décharge depuis 1950 كاين، c'était une décharge sauvage. من مور بغينا نديكاليو باش نبقاو محترمين واحد شوية ال plan d'aménagement ونزيدو واحد شوية في la zone de boisement. هادشي اللي درنا باش اختارينا un choix terrain فيه une partie ديال 9 à 10 هكتار في la forêt و le reste بقى في la zone de boisement، حيت la convention stipule 40 هكتار. انا نوريك دابا التسميتيه. المدير كان فين décharge؟ فين décharge؟ La décharge كاينه هنا. هذه اللي كنشوفوا، هذه اللي مدورة. Exactement. هي هذه. Exactement. وهذه هاد la partie هذه اللي كاينه هنايا هي la forêt اللي كنشوفوا. Donc elle est implantée في la réalité، في ال plan d'aménagement داير zone industrielle، ولكن في la réalité هنا. لا، ما كانش la réalité. دابا كيقول السيد العامل، قال لك في ال plan d'aménagement شنو فيه؟ La zone industrielle هي هذه، هذه فيها la forêt، ما وريني. كاينش. وريني. دابا هذه، وريني هذه. دابا هذه فين هي؟ هنا. هذه السيد العامل، هذه هي la Végaz. هذه دابا. الصور ديالها هو هي هذا. هذه. Donc هنا الا كانت projetée une اذا voie. هنا، اذا هي هي هذه. هذه هنا. هي هذه اللي هنا، هذه اللي en face، فهمت سيدي؟ حنا واقفين تحت هكا. المطرح. حنا واقفين هكا، حنا واقفين هكا. ديك 9 هكتار بقات دابا تحت الصور المطرح. دابا الصور ديال ديال هذا أبيغاز. هو هذا. Donc حنايا واقفين هنايا، donc حنا واقفين هنا، هنا. واقفين واقفين هنا. هنا. Donc هذه هي هذا الشيء اللي حنا كنشوفوا فيه، ما فيهاش la forêt ياك؟ وغاديين هذه هكا، la zone industrielle غادا هكا، ما غاداش في la forêt. ولكن دابا هذه اللي نتوما Zone industrielle هي هذه. هي هذه، هي هذه، هي هذه. السيد العامل راه درنا le topographique. دابا الا كنتبعوا هاد ال plan d'aménagement. الا كنهضروا ال plan d'aménagement كنقولوا La zone industrielle prévue، فين كاين هاد المطرح؟ لا، فين كاين هاد غير ال bétail، حيت on parle de 9 هكتار. دابا هو المطرح فين هو هنايا؟ المطرح. فين هو جوزيف؟ فين هو المطرح؟ وريني المطرح هنا. المطرح قدام شي شوية سيدي. فين؟ هنايا. ها. والقدرة ديالها ما اذا هنايا في هاد la zone هذه. واش حنا on parle من الغنم لهنايا؟ من الغنم هنايا. من الغنم هنا. Industrielle. وهذيك 9 هكتار اللي هي disponible هي هذه، disponible هي هذه. دابا هما اختاروا هما pour zone industrielle، اختاروا هذا le terrain هذا فيه 40 هكتار، فيه 9 هكتار من la zone industrielle، خداو غير 9 هكتار وخداو une grande partie من la forêt. دابا هادشي كاين في التصميم تهيئه. حنا باش يرخصوا قلنا لهم غادي تبقاو غير في la zone اللي فيها zone industrielle de 9 هكتار، والباقي يخليو لا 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 يخليو الغابه، voilà. Des 250 mètres. 150 150, bien sûr. هما اللي غادي يفصلوهم هنا. هذوكم شحال فيهم؟ اكثر من 67 بقعه، 67 بقعه. ما فيهاش كتاب. دابا الا بنيتي 150 grand mécanicien ولا نجار، في تجمهور كيخدم. Formalité مع ال notaire en cours. هذا هو اللي قلتوها. في 54 هكتار، هذا كان تابع للمجموع ديال الخوت ديال وحنا شرينا 54 هكتار. دابا الان بغينا نديرو reclassement ديال هاد 54 هكتار، نخرجو حنا ديال الكتاب ديالنا وتبقى terrain collectif فيها 165 هكتار، نحيدوها من هذا الشيء. هذا هو الحزب ديالنا. عندها l'expertise ديالها، عندها l'expertise، كاين كلشي. صافي. هو دابا عطاونا الورده، حنا هي دابا معاه كبيره، هو راه كان التزم غادي يعاود يبنيها. oui، راه قال لك غنبني. ولكن قالوا الاجتماع في العماله، قال خاصها تخطها، ديما كنناقشوا. غادي ياخذها راه. دابا انت غير دير قرار الهدم، هو غيصاوب الرخصه ديال الهدم وغدوز plus rapidement possible. c'est pas الجميع. Génération. السمار هو اللي هو اللي السمار. هو العام كان داخل في المخطط، كانوا عاطينا واحد 500 ولا هذا واحد. دابا les finances. لا، كاين الوزير الفلاحه كان عطانا غير 8 مليار نديرو كذا، ولينا عاودنا ودرنا اتفاقيه بوحديتها معنا وزير. المهم كلشي ثاني صافي ناضيه. غير l'exécution. خاص دابا l'étude، lancement ديال l'étude، حتى الجماعه راه versات la contribution ديالها. و le foncier دابا ديالكم، ديال الجماعه؟ ال foncier لا، سلالي، باقي سلالي. راه درنا يلا دوزنا في الدوره الموافقه على الاقتناء دابا. ولكن جاي في l'enceinte ديال السوق، السوق ديالكم. السوق باقي في الجماعة. هو عندنا الحيازه ولكن titre foncier باقي. مازال ما عندكم. مازال ما عندناش. درتو مازال ما درتوش. En cours، la procédure en cours. يلا دوزنا الدوره، كلشي عندنا، الموافقه ديال النايب، دابا غير la procédure، هادشي اللي باقي ديال l'acquisition. صيفطوا لنا la نصيفطو لكم. بالنسبه للحمام. فين هي ولاد؟ ورا السوق، من مور السوق مباشره. الطريق جايه عند السوق حمام. لا، خدمنا. مزيان. خدمنا. مزيان وتكلت وكرفصه. خدمنا تقريبا فيها شي 15000 mètre linéaire ديال الطرقات الداخليه. العمل هو البنيه التحتيه، كنا صابناها مع المحطات معالجه المياه العادمه، والفلوس اللي كان شريفه يلاه كانت واحد 9 ولا 11 مليار، زدنا فيها تل المحطات المعالجه، تقريبا بقى عندنا النص. دابا في الداخليه راه داروا معنا اتفاقيه، عطاونا 2 مليار و800 باش نكملوا البنيه التحتانيه ديال هذاك الشيء اللي باقي 50%. ما عرفتش، هاد شي ملاحظات، ما خصكم تخلصوا شي حاجه زعما حنا. لا، la participation ديال l'APP en principe و les PNSE على داك ديال la réalisation du projet. En tout cas, دابا pour l'instant c'est pas dès كاينه la convention، c'est cours de signature. Une fois signée la convention. Si كاينه la convention. Au niveau ديال ال centre. Directeur ديالكم عندكم؟ عندنا. عندكم عند ال directeur général ديالكم؟ عند ال directeur commercial دابا actuel، هو اللي تي examiner ها، parce que هاد la clause ديال les PNSE، لان en fait حنا كاين un financement 20 millions de dirhams en connaissance par le ministère، 6 millions de dirhams حكوميه، 6 مليون. لا، جوج 800 مليار و800 داخليه، وحنا 600 مليون كبلديه. هي كبلديه. ودرنا الدراسه. حنا en principe on doit participer par هذيك l'assistance technique، هذا هو تماما هادشي اللي تحيدوا les PNSE. نعم، دابا c'est en هذه هي la participation. هذا هو la participation ديالنا، هذوك ديال ديك les PNSE. دابا راه c'est en cours signature la convention، سي سامون راه ترجع ياك، هادشي اللي كاين. صح، تبعت معاك حتى لاخر لحظه. جيب لي مع مرحبا. تما عندكم في مرحبا. ال direction، نقول هذا المدير العام غيقول لي شكون. مرحبا. Mais pour débloquer هادشي faut y aller en urgence. Dès qu'on حتى الفلوس باش نخدموا الشطر الثاني. مرحبا. كانت عندي à mon niveau راه كيعرفوني انا. صافي، مرحبا، صافي، الله يسلمك. الله.